السلام عليكم. النهارده هنعمل خيار نص ساعة، في خيار كده في منتهى الجمال، كأنك عاملة خيار ليه كذا يوم وبيفضل معاكي كمان. لو انت مش هتاكليه بيفضل معاكي اكتر من شهر في التلاجة. حاجة كده في منتهى الجمال. المية بتاعته اللي احنا عاملينها دي ممكن تتشرب لوحدها للناس اللي بتحب الحاجات السبايسي. وطبعا انت لو مش بتحب سبايسي بتستبدلي طبعا الفلفل الحار بالفلفل البارد، بس اهم حاجة بنفس الطريقة. هنبدأ طبعا في الفيديو على طول عشان ما تأخرش عليكم. معايا طبعا كيلو من الخيار، ومعايا مطرمانين من الازاز. لو عندك مطرمان طبعا وسط يكفي الكيلو، حلو جدا. تعقميهم كويس جدا جدا. معايا 4 فصوص من الثوم. اقول لكم هنعمل فيهم ايه كده. الفص بقشره كده وبظهر السكينه، وهنخبط كل فص كده وعلى المطرمانه على طول كده. وبعد كده طبعا هنا انا شويه كزبره فريش كده هتجيبيهم برضو في كل مطرمان يا جماعه، حبه كده من تحت. ومعايا ليمونتين، هناخد برضو ليمونه وهنسيب فصين من الثوم اللي من الاربعه اللي احنا قلنا عليهم. برضو عصره ليمونه في المطرمان ده وعصره ليمونه في المطرمان ده. طبعا كل حاجه هنعملها في نفس المطرمانين. هنجيب الخيار طبعا وبالقطاعة بتاعتي كده وهشتغل، وهقطع الخيار بنفس الحجم اللي انتوا شايفينه ده، مش هصغر عن كده. وطبعا عشان انا الخيار لو عايزه اخليه في التلاجة معايا بيفضل معايا يا جماعه، والله في التلاجة فضل معايا اكتر من شهر. لان انا بعمل كميات كبيره، فانا دول بس كنت عاملاهم عشان التصوير. تمام. هجيب طبعا المطرمان التاني الخيارة كاملة، لان انا ممكن اكل الخيار المتقطع دوت النهاردة، وعايزة اخلي طبعا الخيار دوت يتحفظ معايا لوقت كبير. لو انت عاملة كميات مطرمانات بال5 كيلو ب6 كيلو بال10 كيلو هتعملي بنفس الطريقة. تمام. هحط طبعا الفلفل الحار، وهنا معايا كان فلفلاية حمرا كده قطعتها قطع صغيرة، والفص الثوم التاني والفص الثوم التاني في المطرمان، وعصرة ليمونة كده التانية هنا وعصرة ليمونة هنا. وهجيب طبعا معلقة شوية الكزبرة طبعا الفريش التانيين من فوق، لان انا كده حطيت فوق وتحت كزبرة وليمون. ومع نص معلقة سكر، طبعا السكر بتاع التموين، وحبة بركة كده زي ما انتوا شايفين. وهرجع المطرمانات وهجيب هكون غالية المية السخنة، يعني هسيبها تغلي شوية كده لحد ما تبقى معايا بالشكل ده. وهجيب الملح بتاعي واحط. انا بعرف يعني انا بعرف الكمية اللي انا بحطها. انت لو ما تعرفيش ممكن تدوقي، يعني مش هقولك يعني ايه لا ما تدوقيش، لا اعرفي الملح. اهم حاجة يكون الملح مظبوط، لان انت لو عملت الملح زيادة شوية بيبقى طعمه مش حلو، وبرضه لو قللتيه بيبوظ معاكي بسرعة. ورشة كده زيت يا جماعة من فوق. واهم حاجة ازود المية للاخر المطرمان خالص واقفله على الاخر. وكيس كده تلاجة، واقفل المطرمانين واسيبهم طبعا لمدة نص ساعة، وارجع لهم تاني يا جماعة. هنشوف الجمال بتاعنا عامل ايه، وهنشوف طعم الخيار وشكل الخيار طبعا. او بعد نص ساعة شايفين طبعا يا جماعة الجمال، شايفين الحلاوة. طبعا انا بفتح البطرمان اللي فتحت عليكم البطرمانين في نفس الوقت عشان طبعا اوريكم النتيجة. انت لو عامله الخيار كامل هيستوي معاكي، وبس الخيار الكامل بيبقى بيقرش شويه طبعا اهو. عايز اقولكم هو مش بيكون مهري خالص خالص يا جماعه، الخياره بتكون بتقرش معاكي، وما تخافيش من الميه السخنه نهائي. طبعا اهو. الناس اللي عامله الكميات يا جماعه بعد ما تخلصي تاخدي من المطرمان وتقفليه وتحطيه طبعا في التلاجة. يعني بصي هتسيبيه لحد ما تخلصيه، ما تخافيش ان هو يبوظ خالص. الناس اللي ما بتحبش السبايسي بتستبدلي الفلفل الحار بفلفل رومي، بس اهم حاجه تحطي فلفل اخضر بيديله طعم طبعا. وطبعا جمال، شايفين طبعا الجمال يا جماعه. وبكده طبعا وصلت معاكم. طبعا هوريكم بس حاجه اخيره. الخيار الكامل اهو انت بتعمليه بتقدميه ازاي، بتطلعي الخياره. وطبعا في وقت التقديم بتقطعيها بالشكل اللي انت حباه، بالطول بالعرض اللي انت حباه، والطريقه اللي تريحك قدميها. مفيش حاجه معقده يا جماعه، وكل حاجه سهله ومش هتاخد معاكم وقت. احسن من المخللات اللي انت بتجيبها من بره، حاجه نضيفه في البيت ومش مكلفه خالص. وبكده وصلت معاكم لاخر الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم. حطوا له لايك واشتركوا لي في